5 طرق لمعالجة السعال المصاحب للبلغم. يمكن القول بأن السعال المصاحب للبلغم هو نتيجة حدوث عدوى تسبب التهاب الغشاء المخاطي داخل الشعب الهوائية، مما يؤدي إلى إنتاج مخاط لزج وسميك يتسبب بدوره في انسداد أو ضيق المسالك الهوائية، ولا يمكن التخلص من هذا الانسداد بالطريقة العادية، الكحة الخفيفة أو البصق. تناول كوب من الشاي مع الليمون ثم هذه العلاجات ال5 المسكنة والفعالة. تناول السوائل بشكل منتظم لأنها تساعد في جعل المخاط أكثر ليونة، مما يسهل إخراجه من المسالك الهوائية. تناول الزنجبيل مع العسل، فالزنجبيل له خصائص مضادة للبكتيريا تساعد في التخلص من العدوى بشكل طبيعي، في حين أن العسل يساعد في التعقيم وتسريع الشفاء. الغرغرة بالماء والملح تساعد في جعل المخاط أقل كثافة وتخفف انسداد الأنف. خذ حماما ساخنا، قم بتشغيل سخان المياه، أغلق النوافذ وأغلق جميع منافذ التهوية، فالبخار يلطف الشعب الهوائية ويخفف من الاحتقان والبلغم في الحلق والرئتين. جرب طارد البلغم، وهو دواء يمكن شراؤه بدون الحاجة لوصفة طبيب، ويساعد في التخلص من المخاط والمواد الأخرى الموجودة بالرئتين والشعب الهوائية.